قف سمي قف Emilias for life بسيار الملعب لازم هاي هون بحكي عن قصتي عن العيشة شلون عايشين بالمخيمات وشلون تشردنا وعن وضع هاي البنت. مشان العالم تدعمني ويساعدوني انه يصير عندي مصروف لهن واقدر اسوي عملية لبنتي. التوك توك احنا ندخل عن طريق اللايف البث المباشر، تجينا هدايا مثلا وردات، كل 100 وردة عليها $1، نضل عم بجمع فيهم رصيد لحتى يصيروا $100. بروح وين؟ على الداعم وين؟ بدانا. الهدية إذا جت مثلا، إذا خلينا نقول يجينا أسد، الأسد رصيده $500، ما بيوصل لهون للدانا يعني إلا شغلة $155. مرحبا يا رفاق، احنا الآن في مخيمات شمال غرب سوريا. ما انطوني غير 250 رقة تركب 8 أيام يعني. من هالشغلة أني هاي بطلت منهم. أنا قلت لهم هذا اللي بث معاه، قلت له بدي أروح أغدى وأبلع بلعاتي، ما فعل هذاك يعني نقعد شوي عندكم.